السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة قصص وعبر. قصة اليوم بعنوان مود الطاكسي. أنا الاسم ديالي أحمد، 49 سنة. المهنة ديالي سائق تاكسي. كتر من 17 عام وأنا كنسوق الطاكسي. تزوجت وكبرت ولادي بالطاكسي. الطاكسي هو حياتي. كنت كنخدم بالليل، كان يعجبني الليل والخدمة فيه، حيت الليل عرفني بزاف ديال الحوايج، وبالليل تعرفت على بزاف ديال الناس، فيهم رجال وفيهم عيالات. الحاجة الوحيدة اللي تعلمت في الطاكسي هو أن الناس محتاجة اللي يحن عليهم، وعمك تقصى على شي واحد حيت كله ظروف. في الطاكسي كنسمع بزاف ديال القصص، وكل مرة كنسمع قصة جديدة. الناس عندهم المشاكل، وفاش كنسمع مشاكل الناس كنسى المشاكل ديالي. المهم بلا ما نطول عليكم، أنا اليوم إنسان ما قدرش يوقف على رجليه، لأنني فقدت رجليا بجوج بسبب الطاكسي. غنعاود لكم القصة ونتمنىكم تيقوها، لأن قصة وقعت ليا وكاين بزاف ديال. غنبدا القصة على بركة الله. من بعد واحد النهار سعيد الخدمة، كانت الخدمة كتير وعيت بزاف، موالف ما كنرجع للدار حتى 3 ولا 4 ديال الصباح. لكن هذاك النهار عيت بزاف حيت خدمت حتى في وسط النهار، تقريبا شي 2 ديال الليل. راجع في حالي، انا كنسكن النواحي ديال مدينة مراكش. راجع في حالي بالليل، وصلت لواحد البلاصة فيها الخلا. كنشوف واحد الراجل واقف تماك. الصراحة ممنوع عليا نعز داك الراجل من تماك، لكن بقى فيا. وقفت الطاكسي وكنتسناه يجي. رجعت عندو ماشي ريال وحليت ليه الباب باش يركب، لكن هذاك الراجل بقى كيشوف فيه. شوية هو يسد الباب لقدامي ويمشي يركب اللور. فأنا ما عجبنيش الحال، ولكن خليته على راحته. أركب في الطاكسي وتمينا غاديين. قلت ليه الشريف، واش ما خفتيش؟ راه الطريق صعيب عليك بزاف. قال لي لا ما خفتش، وهاد الطريقة انا كنعرفها اكتر منك. صراحة سكتني وما خلى ليا ما نقول، حيت كاين شي مرات كاين شي ناس ما كيخلوكش تهضر معاهم ولا تناقش معاهم، داكشي علاش خصك تسكت. فعلا سكت. قلت ليه فين غادي؟ قال لي غادي لداك الدوار اللي ليها. صافي ما بقيتش زدت مع الهضره، كسيريت وتميت غادي في الطريق. شويه كيقول لي وقف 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 وقف. الصراحه قالها بواحد الطريقه اللي خلعني بزاف. درت عنده قلت ليه علاش غنوقف؟ قال لي وقف حدا هاد الشجره. فعلا غنوقف. ما عرفتش كيفاش دار ليا ولا كيفاش قنعني باش نوقف. وقفت. هو يهبط من الطاكسي ويقول لي تسناني تسناني. بقيت كنشوف فيه وانا مصدوم. مشى كيجري وجاب واحد الميكا كحله. نركب في الطاكسي وهو يسد الباب، هو يبقى غادي في الطريق وكيوريني، كيقول لي راه حوايجي محطوطين هنا. شي 4 سنين هادي وانا حوايجي محطوطين هنا. وبغاني نهضر معاه وانا نسولو، قلت ليه واش نتايا ما عندكش الولاد؟ هو يقول لي لا ما عنديش ولاد. قال لي راه مرتي وولدي قتلوهم ليا الناس. قلت له شكون يقتلوهم لك؟ قال لي ما عرفت. قال لي ولكن راه دافنينهم هنايا. انا خدعني بهذاك الكلام، كيبان لي السيد كيدخل وكيخرج في الهضره بحال شي حمق. وهداك الليل وليت كنحس براسي بانني مركب معايا واحد خطر،
وكنتسنى غير امتى نوصل للبلاصة فين قالت لي. فعلا غادي نوصل للبلاصة اللي قال لي، وغادي نوقف وغادي يهبط وغادي يتم غادي طوالة، ما غاديش يهدر معايا ولا يشكرني. هو يدخل مع واحد الزيتون وانا كنشوف فيه. شوية كندور في البلاصة فين كان جالس، كنلقى انه خلى ليا ديك الميكا تماك. حليت الباب ومشيت رجعت اللور، هزيت هذيك الميكا ودرتها درتها في الكفر وزدت. مشيت في حالي للدار. المهم داز هذاك النهار، السيمانة الاخرى كاملة خدمتها في النهار، اموري عادي، كلشي بخير وعلى خير. في السيمانة الثانية غاديني خدمة بالليل وغنخدم بالليل. غنشوف هذا الرجل شي جوج ديال الخطرات وغادي نبي نهضر معاه، لكن ما عرفتش كيفاش كيدير وكيغبر. واحد النهار واقف في المحطة ديال الطاكسيات انا واحد الصديق ديالي، كنشوف هذا الرجل وكنشير ليه لكن كيغبر عاوتاني. وكنناقش مع صاحبي الموضوع وكنقول ليه وقع ليا ووقع ليا ووقع ليا. صاحبي كيقول لي سير قلب هذيك الميكا شنو فيها. قلت له هذيك الميكا راه فيها الحوايج راه شفتهم. قال لي سير قلبها عاوتاني. فعلا غادي نمشي وغادي نقلب هذيك الميكا، غادي نلقى فيها غير الحوايج، لكن غادي نلقى فيها واحد الصنديق صغيور. هذاك الصنديق ديال النحاس ما بغاش يتحل ليا، وانا نقول غنخليه حتى للدار وغنمشي وغادي نحل هذاك الصندوق. فاش كنت راجع في حالي في نفس المكان غادي نشوف هذاك الراجل وغادي نوقف في هذيك البلاصة وغادي نشير ليه وما غاديش يديها فيا، وغادي نوقف كنتسناه لكن ما غاديش يجي عندي. فاش غادي نرجع مشاريان وانا كنشوف فيه فجاجة، لكن فاش وصلت للبلاصة اللي كان واقف فيها ما كنلقاش. طاح لي العجب والصراحة تخلعت بزاف. حسيت بالشعر ديال شعري وقف ليا في هذيك الطريق. كسيريت وتميت غادي كنقرا القرآن. وصلت للدوار فين ساكن انايا. الغريب في الامر انني غادي نعاود نشوف نفس الراجل بنفس الجلابة. صراحة تخلعت بزاف. شوية تميت غادي وكنشوف في الجاجة حتى داكشي اللي شفت ماشي عادي. شوية كان نتفاجئ هذاك الراجل واقف ليا في الطريق. غنحبس نفران وغادي يتقلب بيا الطاكسي. بسبب هاد الحادثة تقطعوا لي رجليا، فقط لقيت راسي في السبيطار مقطوعة لي رجليا، حياتي تدمرات. لكن اي واحد عاود ليه هاد القصة ما كيتيقش، لكن هاد القصة وقعت ليا ووقعت لواحد السيد اخر في نفس البلاصة. المهم قصتي راه سالت. اتمنى تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.